شيخنا، مظاهرات ووعود، مظاهرات خرجت تطالب بحقوق، ووعود من قبل قائمة الحدباء الحاكمة لمحافظة الموصل. يعني ما رأيك بتنفيذ هذه الوعود من قبل هذه القائمة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، الوعود اللي اقتطعتها قائمة الحدباء على نفسها في الانتخابات من القضاء على الفساد وتوفير الخدمات والقضاء على البطالة اللي صار، هذه الأشياء اللي صارت، وهذا من حق كل مواطن أنه يكون على علم عن رأينا بهذه المواضيع. بداية، موضوع الفساد هو رأس كل خراب بالبلد. إذا كان هناك فساد فالخدمات ضعيفة، إذا كان هناك فساد فالبطالة أكثر تكون، إذا كان هناك فساد ضياع المال العام واللي هو يعود للأرملة واليتيم والفقير، فكل الحقوق الناس راح تكون ضايعة. الفساد موجود على مجلس محافظة نينوى، هيئة النزاهة، التحقيق مع جميع المسؤولين بدون استثناء وبدون النظر إلى حجمه. هل حقيقة يوجد فساد؟ هل حقيقة توجد رشوة؟ أين الرشوة؟ شوفون المرتشين، عاقبوهم. هل هناك عقود تعطى لهذا القريب أو لهذاك الصديق أو لهذا الشريك؟ لأن هذه أموال شعب، بالتالي راح تأثر على التخطيط في محافظة نينوى. أيضا المدارس اليوم نشوفها على مستوى الخدمات، كل مدرسة به 3 دوامات، الطلاب يداومون 3 مرات باليوم يعني في نفس المدرسة. الشوارع تبلط وترجع تكون مكسورة، المجاري سيئة، القرى ما فيها حتى مياه للشرب. ومن حق أهالي محافظة نينوى على محافظتهم، على محافظهم، توفير كل هالأشياء هذه، وحقهم على مجلسهم محاسبة المقصر، لأن المجلس هو سلطة رقابية على الجهة التنفيذية، على أعضاء المجلس. لا يقولون احنا نسكت، لا، يتكلمون ويطالبون بكل صغيرة وكبيرة، لأنهم مسؤولون أمام الله سبحانه وتعالى وأمام الشعب. طيب شيخنا، موضوع أيضا يعني يكسب أهمية كبيرة من خلال أو يعتبر سبب رئيسي في فوز هذه القائمة لربما أو التفاف الجماهير حولها، هو موضوع قوات البيشمركة والأسايش الموجودة على أرض نينوى. نعم، قوات البيشمركة من البداية كان السيد رئيس القائمة والمنسق العام للقائمة السيد أثيل والرئيس سيد أسامة وكل أعضاء القائمة يؤكدون على إخراج قوات البيشمركة من الموصل، بل وصلت إلى أنه في كثير من الأحيان أستاذ أسامة وأستاذ أثيل أشاروا إلى أنه كل الجرائم اللي ترتكب في محافظة نينوى وأغلبها، وهذا موجود في تصريحات الصحفية، هم مسؤولين عنا قوات الأسايش والبيشمركة. حقيقة احنا ما نقول كله، بس نقول جزء منه قد تكون متهمة به إلى أن تحقق الأمور هذه. أما إخراج هذه القوات أو خروجه قوات الأسايش والبيشمركة هو واجب، وهو أهم وعد قطعته قائمة الحدباء لأنصاره. لهذا حصلت على أعلى الأصوات. وأيضا القائمة العراقية بالأخير أيضا كان هذا الشعار مرفوع. أين ذهب هذا الشعار؟ أنا أسأل، أين ذهب؟ نحن نطالب الآن بالتأكيد على هالشعار، خصوصا أنه الآن رئيس البرلمان من عندنا من محافظة نينوى وهو يشعر أنه هذه المحافظة مظلومة. نحن نريد في البرلمان استعمال سلطاته نحن نريد منه الآن الكلام والقديم. أين ذهب كلامه القديم من أنه هذه القوات ميليشيات، وأنه هذه بعد ما نسمع هالكلام هذا. وأيضا من كثير من حتى من أعضاء القائمة، مو بس رئيس، أيضا ما عاد نسمع منهم. هل هو فقط مرحلة انتخابية؟ هذه أرض أخي، كل شيء ممكن يعوض إلا الأرض. أراضي محافظة نينوى السيطر عليها القوات، وإخراج هذه القوات هو حل لمشكلة نينوى. يعني في زمار اللي تحوي آبار محافظة نينوى، آبار النفط في محافظة نينوى موجودة في زمار، البحيرة بحيرة السد والسد موجودات في زمار وفي المناطق هذه خسارة لمحافظة نينوى ولأهالي يعانون الآن من الذل. النساء تفتش، الرجال يفتشون، وهذا كان أيضا مرفوع الشعار بالمظاهرات. فنحن
من جانبنا نقول أنه لا يمكن المساومة على حقوق أهالي محافظة نينوى في أراضيهم وإخراج هذه القوات التي موجودة بطريقة غير قانونية وغير شرعية في أراضي محافظة نينوى. ونريد أيضا من السيد المحافظ السيد رئيس البرلمان أن يصرحون علانية أمام الناس أنه هذه القوات يجب أن تخرج، لأن على هالأساس هذا وصل الجميع إلى المناصب اللي هم يتبوؤون الآن. فهذا هو المطلب الأساسي، بالإضافة إلى الخدمات والقضاء على الفساد والقضاء على البطالة. شيخنا، أيضا رأيكم بالمظاهرات وما وافقها من أحداث حصلت ضد المتظاهرين؟ أشجع الشجعان من أهالي نينوى، كلهم شجعان، بس أنا أقول أشجع الشجعان هم اللي خرجوا في المظاهرات السلمية، وهم اللي نادوا بحقوق أهالي محافظة نينوى، وهذول هم أبطال، ومن سقط منهم قتيل فهو نحسبه عند الله شهيد بإذن الله. وأطلب من شباب الجامعات في محافظة نينوى، أقول لهم وين دوركم؟ وين دوركم اللي الآن ينتظرون منكم أمهات الشهداء وأخواتهم في المظاهرات السلمية للمطالبة بحقوق أهالي محافظة نينوى، للمطالبة بالقضاء على الفساد، للمطالبة بالقضاء على البطالة، للمطالبة بتحسين الخدمات، للمطالبة بإخراج قوات البيشمركة من محافظة نينوى. أين دوركم؟ دوركم اليوم، دوركم الجمعة القادمة، دوركم الآن، وهذا ما نتوقعه منكم في مظاهرات سلمية. أما المندسين اللي يندسون بالمظاهرات هذولا، كل ما تطلعون أكثر بإذن الله هم ينتهون، وسوف ينتهون بإذن الله هذول اللي يندسون، والجيش واجب عليكم الحماية. وأما من قتل المتظاهرين فوالله لن نتوقف إلى أن يزج بهم في السجون ويعاقبون على جريمتهم هذه، ونحسب شهداءنا عند الله سبحانه وتعالى. وأنا بالنسبة لي شخصيا إن شاء الله راح نتبنى أبناء الشهداء في جمعيتنا، جمعية الأيتام اللي أرأسه. إن شاء الله راح كل أبناء الأيتام الشهداء هذولا نضمهم إلينا إن شاء الله، وراح يكونون أبنائنا بإذن الله تعالى، وراح يكون اتصالهم عن طريق الموصلية لتسجيل أسمائهم، وتصرف لهم إعانات شهرية إلى أن يشاء الله، لأنهم هذول أبنائنا. أما بعد اليوم ما يسقط شهيد إن شاء الله في نينوى، وهذا المطلوب من جميعكم، من جميعنا أبناء محافظة نينوى والشهداء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لهم ويرحمهم.